سامسونج بتواصل الإعلان عن موبايلاتها الجديدة في كل الفئات السعرية، وبتعلن عن موبايل جديد من سلسلة الإم في الفئة السعرية المتوسطة، وهو الجالاكسي إم 55 5G. موبايل بمواصفات رائعة جدا هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف إذا كان الموبايل فعلا يستحق الشراء ولا لأ، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم أولا بالمواصفات العادية للجالاكسي إم 55 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل يا أصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر أو الإطار الجانبي، وطبعا الواجهة الأمامية مصنوعة من الإزاز. وأبعاد الموبايل الطول 163.9 مللي والعرض 76.5 مللي، أما سمك الموبايل 7.8 مللي والوزن 190 جرام. تصميم الموبايل جيد مفهوش اي مشاكل، وهو نفس تصميم الاصدار اللي قبل كده الجالاكسي ام 54 5G. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال، وبيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحه واحده، اما لو هتشغل الشريحتين هتستغنى عن كارت الميموري. والموبايل بيدعم خاصيه NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصيه الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم سماعات الستيريو علشان تجربه الصوت تكون قويه ونقيه، وبيدعم بصمه الاصبع موجوده في الشاشه اسفل الشاشه، وبيدعم بصمه الوجه او خاصيه التعرف على الوجه. وكمان الجالاكسي ام 55 5G بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب البوصله وجيروسكوب، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهه One UI 6.1، احدث واجهه من سامسونج. والموبايل هينزل له تحديثات لمده 4 سنوات تحديثات نظام، اما تحديثات الامان لمده 5 سنوات. والوان الموبايل الازرق كحلي واللون الاخضر. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في السامسونج جالاكسي ام 55 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بنقرر هنشتري الموبايل، ونحكم على الاداء. والبدايه مع البطاريه، واللي بتكون قويه بسعه 5000 ملي امبير مع شاحن سريع بقوه 45 واط. اخيرا سامسونج غيرت الشاحن ال 25 واط ومنفذ الشحن تايب سي. البطاريه قويه وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل او بتستخدمه في التصفحات في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او في اي استخدام انت عايزه. وهيساعد في اداء البطاريه الكويس، دقه تصنيع المعالج الموفره للطاقه ال 4 نانومتر. ده غير ان البطاريه هتشحن في وقت قليل جدا لان قوه الشحن 45 واط. وزي ما قلت لكم اخيرا سامسونج غيرت الشاحن ال 25 واط. اما مساحه تخزين الجالاكسي ام 55 5G، الموبايل بنسختين. النسخه الاولى رام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 128 جيجا بايت، والنسخه الثانيه رام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 256 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحه واحده، اما لو هتشغل الشريحتين هتستغنى عن كارت الميموري. تعالوا بقى نعرف شاشة الموبايل يا ترى هل قوية ولا ضعيفة. خلينا كده نشوف. الشاشة يا أصدقائي بتيجي من نوع سوبر أموليد بلس، شاشة عالية الصراحة بمساحة 6.7 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2400 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة خاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 385 بكسل لكل بوصة، ومعدل السطوع 1000 شمعة علشان الشاشة تكون واضحة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. والشاشة بتدعم 16 مليون لون، وبتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل ألعاب خفيفة أو حتى ألعاب تقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير او العاب الرسومات العاليه بشكل عام. وكمان الشاشه في الاستخدامات العاديه او التصفحات في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور بتقدم اداء سريع لانها من نوع السوبر اموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في سرعه الشاشه بشكل كبير. ده غير ان الوانها متناسقه وفي ضوء النهار بتكون واضحه لان معدل السطوع 1000 شمعه. اما عن اداء الجالاكسي ام 55 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا اصدقائي من شركه كواليكوم سناب دراجون 7 الجيل الاول، ثمان النواه بدقه تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقه. اما المعالج الرسومي او كارت الشاشه ادرينو 644، المعالج من اقوى المعالجات في الفئه السعريه المتوسطه، وبيقدم اداء رائع وسريع في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل العاب خفيفه او حتى العاب تقيله او حتى في الاستخدامات العاديه او التصفحات في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او في اي استخدام انت عايزه. المعالج بيقدم اداء سريع وسلس، وكمان من اهم مميزاته بيدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K، ودي حاجه كويسه في الموبايل.
أما عن كاميرات الجالاكسي ام 55 5G، الكاميرا الأمامية كاميرا قوية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي وتصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء رائع وخرافي من حيث الجودة والألوان، وكمان بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، يعني حاجة محترمة في الكاميرا الأمامية للجالاكسي ام 55 5G. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بتدعم المثبت البصري الإلكتروني OIS فتحة عدسة 1.8. أما الكاميرا الثانية بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع ألترا وايد بزاوية 123 درجة بفتحة عدسة 2.2. والكاميرا الثالثة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة أو الكتابة الصغيرة بفتحة عدسة 2.4. الكاميرات الخلفية هتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة وواضحة، وكمان بتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير خاصة بالفيديوهات. ده غير إنها بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. ما ينفعش سامسونج تكون هي اللي بتصنع عدسات الكاميرات وموبايلات هتقدم أداء ضعيف في التصوير في أي فئة سعرية. تعالوا بقى نعرف محتويات علبة الجالاكسي ام 55 5G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وراس الشاحن وكابل USB ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة لا جراب ولا سماعات الاذن. من الوارد جدا ان الموبايل ينزل بعض البلدان او بعض الاسواق من غير راس الشاحن في العلبة. نيجي بقى للخلاصة يا أصدقائي الأعزاء عشان نعرف إذا كان الموبايل يستحق فعلا الشراء ولا لأ، هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لأ. من الآخر كده يا صديقي العزيز، الجالاكسي ام 55 5G لو أنت عايزه للتصوير هيقدم أداء رائع وخرافي من حيث الجودة والألوان، سواء في الكاميرا الأمامية أو الكاميرات الخلفية، والاتنين بيدعموا تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. والكاميرا الخلفية بتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان لو أنت بتصور فيديوهات الصورة ما تكونش مهزوزة. اما لو انت عايز الموبايل في الالعاب في اي لعبة انت عايزها، الموبايل بيقدم اداء رائع وسريع وسلس، وده لان المعالج قوي والشاشة قوية من نوع السوبر اموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي مش هتحس بتهنيج ولا لاج. وكمان البطارية قوية هتدوم لوقت طويل. اما لو انت عايز الموبايل في اي استخدام انت عايزه، الموبايل هيقدم لك المطلوب وزيادة. ده الموضوع بمنتهى البساطة وبكل سهولة. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الجالاكسي ام 55 5G. هقول السعر العالمي للموبايل بالدولار الامريكي، وهقول السعر التقريبي للموبايل في بعض البلدان العربيه. سعر الموبايل لنسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 385 دولار امريكي، يعني بالمصري حوالي 19000 جنيه. مع العلم ان السعر في مصر هيختلف كتير بسبب الازمه الاقتصاديه. اما سعر الموبايل بالسعودي 1500 ريال وبالاماراتي 1400 درهم. أما سعر الموبايل في المغرب 4057 درهم، والسعر في الجزائر 79743 دينار، والسعر في ليبيا 2126 دينار، والسعر في البحرين 149 دينار، وسعر الموبايل في الكويت 113 دينار، وأخيرا سعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 1861 شيكل. ده السعر العالمي للموبايل بالدولار الامريكي، والسعر التقريبي في بعض البلدان العربية. على فكرة الموبايل نزل السوق البرازيلي بشكل رسمي، وحاجة مهمة جدا لازم تعرفوها يا اصدقائي الاعزاء، السعر قد يختلف بالزيادة او النقصان على حسب الدولة او على حسب الاسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.